السلام عليكم في مطبخ منال للطبخ والحلويات. إذا حبيتوا يوصلكم الوصفات ما عليكم إلا الاشتراك بالقناة. السلام عليكم حبيباتي الزينات البنات، ان شاء الله كامل تكونوا غاية bien. جيتكم ب la vidéo جديد، la purée ب sauce blanche، الذوق ما شاء الله. نبداو على بركة الله. من بعد ما قطعت البطاطا ودرتها طابت، درت لها شوية ملح. من بعد ما طابت نروح نحكم البطاطا ديالنا نرحيها بال batteur. خلو ما نقيسوش هذاك الماء اللي طابت فيه، نخلو نصف كاس تاع ماء، نرحوها هكا كما راكم تشوفوا. ومن بعد نزيدوا لها 2 ملاعق لحظة هكا حليب بودر، ونخلطوا كل شيء مع بعض بال batteur كما راكم تشوفوا. ومن بعد نزيدوا لها ملعقة فرماج هكذا، ونخلطوها ونكملوها ونحطوها على جهة. بعد ما رحينا البطاطا هذه نرحوها، دوك نروحوا للسرده. هذيك السرده نقطعوها مرسوات صغار ونديروها في المقله تتقلى، نزيدوا لها شوية زيت ونخلوها تتقلى. بعد نزيدوا لها شوية les épices، شوية فلفل اسود كما راكم تشوفوا، نضيف لها شوية فلفل اسود، شوية زنجبيل هكذا، شوية les épices، نزيدو لها دوك شوية les épices تاع الشاورما، يعطيها ذوق وبنه شابه بزاف هكذا. ونخلطو هذوك ونخلوها تتقلى في غرضها. بعد ما تتقلى نحوها ونحطوها على جيه. من بعد ما نحوها هذوك نزيدو ملعقة خل، هذاك الطاجين اللي قلينا فيه، المقله هذاك اللي قلينا فيه، نزيدو ملعقة خل باه نحو هذيك les épices اللي لصقنا في المقله كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. دوك يتنحوا هذو الشوائب هذو تاع الدجاج كما راكم تشوفوا، باه ما يقعدوش لاصقين هكذا، راهم تنحاو. شوفوا بهذه الطريقة. ودوكا نضيفو نزيدو crème fraîche بالماء لهذو المقله. بعد ما نزيدو crème fraîche من المقله نحركو مليح في هذاك المقله اللي قلينا فيه حوالي كاس هكاك، ونخلطو بهذه الطريقة. خلطي مليح مليح. ومن بعد نضيف ملعقة فرماج هكذا، نزيدو ملعقة فرماج ونخلطوها مليح. نزيدو هذيك السردة اللي نحيناها قليناها قبل ونحيناها بجيه، نزيدوها في هذيك sauce blanche هذيك، ونخلطو كل شيء مع بعض ونخلوها تنسجم هذيك السردة في هذيك la sauce هكا فوق النار. حركي مليح مليح. بعد نزيدو شوية معدنوس هكا كما كنتم تشوفوا، نزيدو شوية معدنوس ونخلطو. مليح. انا كملنا la purée تاعنا و la sauce تاعنا كملت. دوك نروحو طاولة صحن التقديم هكذا، ونقدمو في صحون التقديم. نقدمو la purée ب sauce blanche، تجي شابه، تجي روعه ما شاء الله، بنه هايلة، تجي بنينه بزاف بزاف هكذا. كما راكم تشوفوا قدمي لعائلتك وجدي لهم هذه الوصفة هايلة بزاف بنينه، ما تكلفش وقت. سيها يا حبيبتي هكذا. ودوكا نضيف هذيك la sauce مع la purée في صحن التقديم، تجي شوفوا تجي ما شاء الله بنه ولا اروع، تجي هايلة بزاف بزاف. سيها وذوقيها ورجعي لي في التعليقات. هكذا. بعد ما كملنا راهي الطاولة تاعنا واجدة، شهية طيبة. زدت معاها الروز تاع la cocotte كما راكم تشوفوا، شهية طيبة ما تساوش الحباب. اول مرة تدخل قناة منال ما عليك ترك الاشتراك وتعليقات. bye في فيديو اخر.